بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحية طيبة لتلاميذ البكالوريا والتلاميذ السنة الثانية آداب وفلسفة. أعزائي الطلبة، اليوم سنتكلم عن منهجية المقارنة أو منهجية المقال الفلسفي بطريقة المقارنة أو بطريقة الموازنة. نعلم عزيزي التلميذ دائما في المقارنة يطلب من التلميذ أن يقارن أو يقابل أو يوازن بين مفهومين، بين حدين، بين طرفين. في طريقة المقارنة عزيزي التلميذ للسؤال في المقارنة له مفاتيح. أول صيغ السؤال بطريقة المقارنة يأتي بالصيغة التالية: قارن، ما الفرق، ما طبيعة، ما العلاقة، ميز، ما الذي يميز، ما طبيعة علاقة، ما العلاقة، هل هناك اختلاف، هل هناك تمايز بين مثلا علم الفلسفة أو بين الرياضيات الكلاسيكية والرياضيات المعاصرة أو بين الرياضيات والعلوم التجريبية وغيرها، يعني من المواضيع التي يطلب من التلميذ أن يقارن أو يوازن أو يقابل بين مفهومين، بين حدين، بين طرفين. في طريقة المقارنة عزيزي التلميذ دائما في المقال الفلسفي هناك 3 محطات للمقال الفلسفي، والمحطة الأولى طرح المشكلة، المحطة الثانية محاولة حل المشكلة، والمحطة الثالثة حل المشكلة. أول شيء في طرح المشكلة يعني مقدمة، التلميذ يمر على 3 عناصر جزئية. أول شيء تمهيد عام لموضوع السؤال أو إحاطة بالموضوع أو تمهيد وظيفي يخدم موضوع السؤال. بعدها التلميذ يتجه نحو الحذر المظاهر. كي نقول حذر المظاهر يعني التلميذ عليه ألا يذكر تعريف للطرفين للحدين أو ذكر أوجه الاختلاف في المقدمة. يعني بعد التمهيد العام أو الإحاطة بالموضوع التلميذ مثلا يقول: ويبدو أن هناك اختلاف ظاهري بين الطرفين أو بين الحدين، يعني مطلوب المقارنة بينهما مما يدل على وجود علاقة بينهما. ثم بعدها التلميذ طرح الإشكال أو ضبط السؤال أو إعادة صياغة السؤال بالصيغة التي ذكرناها سابقا. مثلا نقول: ما الفرق، ولا يقول: ما الذي يميز، أو كيف يمكن التمييز، أو ما طبيعة، أو ما العلاقة، يعني بين الحدين، بين المفهومين، بين طرفين. هذه في المقدمة. بعد المقدمة على التلميذ نتجه نحو محاولة حل المشكلة أو العرض أو التوسع. في العرض التلميذ عليه أن يعرض أوجه الاختلاف، ثم عرض أوجه التشابه، ثم عرض مواطن التداخل. يعني أول عنصر في العرض هو عرض أوجه الاختلاف. وش معنى أوجه الاختلاف؟ يعني التلميذ راح يبين باللي كاين تمايز، باللي كاين اختلاف، باللي كاين فروقات، باللي كاين فرق بين الحدين أو بين الطرفين. كي نقول أوجه الاختلاف يعني النقاط التي تميز كل طرف عن الآخر أو كل حد عن الآخر أو كل مفهوم عن الآخر. يعني أوجه الاختلاف دائما التلميذ يذكرها في عنصر خاص في العرض، هو عرض أوجه الاختلاف، يعني النقاط التي تميز كل طرف الآخر، زائد ذكر أمثلة توضيحية والاستئناس بأقوال فلسفية. يعني في العرض التلميذ راح يعرض وين يختلفوا، وين يظهر الاختلاف، وين كاين الفروقات، وين كاين التمييز من حيث المفهوم مثلا، من حيث الموضوع، من حيث الهدف، من حيث النتائج، من حيث اللغة، من حيث التخصص، من حيث القيمة. يعني أوجه اختلاف كثيرة يعني بين طرفين أو بين حدين أو بين مفهومين. بعد عرض أوجه الاختلاف نتجه نحو العنصر الثاني في العرض، وهو عرض أوجه التشابه أو عرض أوجه الاتفاق. إذا كانوا مختلفين هذا ما يمنعش بلي راه هناك عناصر مشتركة بين الطرفين. كي نقول أوجه التشابه يعني عناصر مشتركة بين الطرفين أو بين الحدين، مع ذكر أيضا أقوال فلسفية وأمثلة توضيحية. التلميذ دائما يستأنس بأقوال الفلاسفة. بعد عرض أوجه الاختلاف وعرض أوجه التشابه يتجه التلميذ نحو المحطة الثالثة في العرض، وهي عرض مواطن التداخل. ايش نقصد بها؟ نقصد بها تبيان طبيعة العلاقة بين الحدين أو بين الطرفين. يعني بينا وين اختلفوا وبينا وين يتشابهوا وين يتفقوا العناصر المشتركة بين الطرفين. راح نتجه نحو المحطة الثالثة وهي عرض مواطن التداخل. كي نقول تداخل يعني التلميذ راح يبين باللي هناك علاقة بين الطرفين أو بين الحدين، يعني تبيان طبيعة علاقة بين الحدين. وش نقصد بها؟ نقصد بها الخدمة المتبادلة بين الطرفين، يعني تأثير وتأثر بين الطرفين. التلميذ راح يبين بلي كاين علاقة، هذه علاقة تكامل، علاقة ترابط، علاقة تضمن، علاقة احتواء. وراح التلميذ يشرحها بأسلوبه الخاص ويبين أين يظهر التأثير والتأثر بين الطرفين، أو يبين أين تظهر الخدمة المتبادلة
متبادلة بين الحدين أو بين الطرفين مع الاستئناس بأقوال فلاسفة، يعني أقوال مأثورة راهم يبينوا ويأكدوا على طبيعة العلاقة الموجودة بين الطرفين، يعني بينا وين يختلفوا ونبين وين يتشابهوا، بعدها نبين تبيان طبيعة العلاقة بين الطرفين، يعني الخدمة متبادلة بين الطرفين أو بين الحدين أو بين المفهومين، دائما مع الاستئناس بأقوال فلسفية. يعني في المقدمة سهلة درنا تمهيد عام لهذا المظاهر، ضبط سؤال أو طرح إشكال، ثم بعدها في العرض محاولة حل مشكلة، نعرض وين يختلفوا ونعرض وين يتشابهوا ونعرض بيان طبيعة علاقة بين الطرفين، إني راح نبين بلي كاينه خدمة متبادلة، يعني كاينه علاقة بينهما مع ذكر أقوال فلسفية. بعد ما كملنا من العرض أو التحليل أو التوسع أو محاولة حل مشكلة، نتجه نحو المحطة الأخيرة في المقال الفلسفي عز التلميذ، وهي حل مشكلة، ونقصد بها الخاتمة، نقصد بها خلاصة، نقصد بها نتيجة، نقصد بها استنتاج بصفة عامة، يعني الخروج بحل نهائي المشكلة المطروحة، مع التأكيد على طبيعة العلاقة بين الطرفين أو بين الحدين أو بين المفهومين، مع ذكر أقوال فلسفية مأثورة. وكذلك في الأخير في حل مشكلة التلميذ أيضا يحاسب مدى تناسق وانسجام المادة المعرفية ومدى وضوح الحل، وكذلك سلامة اللغة.